انظروا جمال الطبيعة وروعة المكان. سبحان الله، خرجنا اليوم لندلكم على سحر الطبيعة في هذا الربيع الجميل. وسط السجاد الخضراء والحشائش والمزروعات والأشجار الجميلة، مع تحيات عمادابوصقر، ربيع 2020. وصلنا الطبيعة. مرحبا، كيف حالكم؟ شلونكم؟ انظروا إلى الجبال، اتسعوا، تكسوها، الحشائش الخضراء والمزروعات والأشجار، كثافة الشجر المتداخلة مع المباني المتميزة. هنا يوجد قص صخري، هذا القص الذي أمامكم. شيء عجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الرحمن أحسن الخالقين. مع تحيات عمادابوصقر، ربيع 2020. صخور غريبة.